Voilà. قال له واحد الوقت، قال له جبل وراس سهل. ها؟ سهل. هذا يدفوا به في الشتاء. وهنا اللي عنده الرادياتير مبوشي غير يروح يشوف يحلوه. هذا غير الديبي، مازال الجبل لقدام. كارت اخوتي. اوف ها سخانة. هاي هذا إهداء إلى جمال الدين من الطرف. كي تقولي الغابة، هذا هو المدخل تاع الغابة برك، مازالت الغابة اللي قدام. هنا الكاتكات ما تدخلش. هاك تشوف، شوف هنا رايحين البحيرة الفوق، العلو نتاعها 1800. راهي ما كانش بحيرة في العلا كيما هذه. يسموها؟ يقولوا لها القلوب، بحيرة القلوب. شوف ثم مرسومين قد فوق القلوب. شكرا على المعلومة. يقولوا لها إيلاون. ولاون. ولاون با. إيه ولاون بالشاوية. القلوب. وهذا شجر الأرز. هذا البلوط من هنا، الأرز الفوق. ها البداية تاعو، هذا كيف هذا هو. هذه الصغيرة تاعهم. Voilà. لو كان يجيب للصور ما يقدروش يمشيو. هي. لازم الصباح مليح. ايه الصباح. منحدر. اللي يهبطها وما يطلعش. ها؟ نقصوا في الفيديو باش نقدروا نطلعوه في الفيسبوك.